بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. आपने जा की प्रैक्टिस करनी है. أو وزنوهم يخسرون. أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم. ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. وما أدراك ما سجين. وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين. ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين. الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. अब बल पे सकता है. सकता अब सकता का माना है आवाज़ रुक जाएगी, सांस ना ले. कि कोई भी जो हरफ होता है ना, वही आवाज़, वो पहले सांस होती है, वो सांस आवाज़ बनती है, आवाज़ हरफ बनती है. ठीक है. तो वक़फ़ होता है सांस भी तोड़ दो, आवाज़ भी तोड़ दो. और सकता होता है सांस कंटिन्यू रहे, जारी, और आवाज़ हो. ठीक है. कल्ला बल. अब ये सुनने वाले को नहीं महसूस होता सांस लिया है या कि खुद की फीलिंग है कि आपने सांस लिया है या नहीं. सिर्फ कल्ला बल रन अला कुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून.
يكسبون كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. और तजर्बाकार समझ भी जाते हैं बाज़ दफ़ा कि वाकई से सांस लिया है या नहीं। आप दोबारा कर सकते हैं। كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون كلا إنهم عن ربهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم ثم إنهم لصال الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم كتاب مرقوم يشهده المقربون يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم تعرف في وجوههم نضرة النعيم نظرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا انقلبوا إلى
أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم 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 وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون على الأرائك ينظرون ये आयत दोबारा पढ़ दे فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون